السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم خوكم عابد غليزان في nouvelle vidéo. اليوم جينا نحكي لكم عن المولد النبوي الشريف en Algérie. الدول المسلمة كما السعودية تحتفل بالمولد النبوي الشريف هكذا. mais حنا الله غالب كاين بزاف ناس جهلاء يحتفلوا بها. كاين ناس بزاف حاسبين بلي كل ما راهم يصرفوا في الدراهم على جال المحارق راهم كيما في دروبهم بزاف كيما قال خونا انس. يدو في الحسنة. واش تشوف شحال راك صارف على المولود هذا؟ والله لا يخبرك ما لحقتش. الله يهديك عيب خو، راك حاب تولي كيما جارنا هذاك في عمره 70 سنة بحريقه، اجاكس ما دارهاش على المولود. والله غير عيب راكم كبار خو. قول والله ما يحشم يا خو، تاخر الزمان يا خو. تبقى لا دير اللي بدانا والله غير الله غالب ما قدرش. واش بيك؟ اما كان والله غير راني شاك فيك كاع هذا ولا مسلم ولا واش. والله خالتي كاين ناس ما عندهمش الله غالب عليهم، mais يشري المحارق والولاده ويقول الله غالب لازم نفرح الدراري. mais خويا لهنا ما راكش تفرح الدراري، لان راك ترسل فيهم للموت. ما تنساوش ربي واش قال: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. ماشي تقول خويا راني فرح الدراري، خويا بالعكس راك ترسل فيهم للموت. وكاين ناس عندهم الدراهم الله يبارك، mais تلقاه يصرف 4 ملايين ولا 5 غير على جال المحارق. خويا هذا تبدير بعينه. وما تنساش ربي واش قال: وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. وتفكر خويا باللي كاين ناس راهم ما عندهمش الدراهم، راهم بايتين للشر وخاصهم بزاف دراهم باش يكونوا هانيين، وانت كنت تصدقهم راك فرحتهم بالبزاف، راك فرحت بزاف الناس تدي بهم الاجر. خاوتي كاين طرق بزاف باش نحتفلوا بالمولد النبوي الشريف، والوقت اللي راك تضيع فيه على جال المحارق روح صلي فيه 2 ركعات ولا 3 على الاقل، وقري وقرا شوية قران، وما تنساش باللي فيها فايده ليك صح. في la fin خاوتي نقول للناس اللي راهم يحتفلوا بالمولد النبوي الشريف اللي ما راكش رايح تستفاد، بالعكس راح تخسر صحتك ومالك. ما تنساش خاوتي هذا الفيديو juste باش يفوت message للناس اللي راهم يضيعوا في صحتهم. ما تنساوش تفيزيتو ma page Facebook اللي هي دير abonner باش يوصلك. سلام.